السلام عليكم ورحمة الله. أهلا وسهلا بكم على قناتي الكورة مع الجوكر. النهاردة هنتكلم مع حضراتكم عن مباراة مصر وبلجيكا، المباراة المهمة بالنسبة لكل شعب مصر. أي نعم، ما وصلناش كاس العالم، لكن زي ما احنا عارفين شعب مصر بيتعلق بأي حاجة. مباراة مهمة جدا بالنسبة لكل جماهير الكورة المصرية، رغم انها مباراة ودية، لان منتخب بلجيكا فضل انه لاعب منتخب مصر لانه واقع في مجموعة فيها المنتخب المغربي، ولان كورتنا قريبه من كره المنتخب المغربي فضل منتخب بلجيكا انه يلعب مع منتخب مصر استعدادا لنهائيات كاس العالم في قطر 2022. اما المنتخب المصري فطبعا بالنسبه له هي مباراه وديه استعدادا لتصفيات كاس الامم الافريقيه. المنتخب المصري ضم في قائمته 24 لاعب ما بين محترف ومحلي، طبعا على راسهم النجم المصري محمد صلاح، كمان محمود حسن تريزيجيه والنجم احمد حجازي في خط الدفاع. هنقول لحضراتكم القائمه بالكامل وكمان توقعات التشكيل. اما منتخب بلجيكا فجاي بكامل نجومه، والمباراه هتكون زي ما احنا عارفين على استاد جابر الاحمد في الكويت. مباراه في منتهى الجديه بالنسبه لمنتخب بلجيكا لانها بروفا اخيره قبل نهائيات كاس العالم. بالنسبه لمنتخب مصر هي مباراه قويه واول وديه قويه هياخدها روي فيتوريا مع منتخب مصر. المباراة زي ما قلنا لحضراتكم هتكون في الكويت، وهتكون مذاعة على القناة الكويتية المفتوحة وكمان على قنوات اون تايم سبورتس المصرية المفتوحة. المباراة هتكون الساعة 5 مساء بتوقيت القاهرة. نرجع بقى لقائمة المنتخب المصري اللي ضمها روي فيتوريا، واللي فيها 3 حراس مرمى هما محمد الشناوي وأحمد الشناوي، وحارس الزمالك محمد عواد، بالإضافة لعمر جابر في خط الدفاع، معاه أكرم توفيق وأحمد حجازي وعلي جبر وأسامة جلال ومحمود علاء ومحمد حمدي وحسين السيد. وزي ما حضراتكم عارفين بيغيب عن خط دفاع منتخب مصر النجمين محمود حمدي الونش ومحمد عبد المنعم، والاتنين بداعي الإصابة. بالنسبة لنص الملعب موجود طارق حامد وحمدي فتحي ومحمد النني وإمام عاشور، محمود حمادة ومحمد مجدي قفشه، أحمد السيد زيزو، طاهر محمد طاهر ومحمود حسن تريزيجيه. اما في خط الهجوم فهيكون الرباعي محمد صلاح، عمر مرموش، مصطفى محمد واحمد حسن كوكا. كل اللي نقدر نقوله عنها في النهايه انها هتكون مباراه صعبه بالنسبه للمنتخب المصري، مباراه قويه واحتكاك قوي. بنتمنى التوفيق للاعبي منتخب مصر ونتمنى للكره المصريه الافضل دائما ان شاء الله. ما تنساش تلعب الفيديو بلايك عشان يوصل لغيرك وتشترك في القناه. دايما عندنا الجديد، هنتابع معاكم اخبار كاس العالم اول باول ان شاء الله. اخبار المنتخبات العربيه كمان هتكون معانا اول باول معانا باذن الله على قناتي الكوره مع الجوكر. هتلاقي كل جديد. نسيب حضراتكم في امان الله.